الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا، وأنزل القرآن هدى ونورا وجعله للحياة دستورا، فكشف به عن الحقائق سطورا وجلى به عن المعارف ديجورا، ووعد عباده المؤمنين بالنصر المبين والتأييد والعزة في الدنيا والسعادة والغفران يوم الدين. أحمده سبحانه وأشكره، وهو المستحق وحده أن يحمد ويشكر ويعبد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث الأمين ورحمة للعالمين بالهدى ودين الحق، فجاهد في الله حق جهاده ودعا إلى سبيل الرشاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين، وارضى عن آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأهل بيته الهادين أنصار دينه الأولين، وعمن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم واستنى بسنتهم وسلك مسلكهم ونهج منهجهم وذهب على مذهبهم إلى يوم الدين من العلماء والفقهاء والمفسرين والمحدثين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فاتقوه في السر والعلانية، واتقوه حيثما كنتم، واتبعوا السيئة الحسنة تمحها، وخالقوا الناس بخلق حسن. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان، إن القدس أمانة واجبة على رقاب المسلمين، ولا يمكن أبداً التخلي عنها مهما كانت الظروف، فقد امتحن الله بقضية فلسطين ضمائر المؤمنين وهممهم وأنفسهم وأموالهم ووحدتهم، ففي قلب كل مسلم من قضية القدس جروح دامية، وفي جفن كل مسلم من محنته عبرات تنهمر، وعلى لسان كل مسلم في حقه كلمة يرددها دوما: القدس لنا، القدس لنا، لأنها قطعة من وطني الإسلامي الكبير قبل أن يكون قطعة من الوطن العربي الصغير. وفي عنق كل مسلم له حق واجب الأداء وذمام تتأكد رعايتها حتى يتحرر. فإن كان حب الوطن من أثر النشأة والهوى والتراب والمآرب، فإن هوى المسلم للقدس أبلغ وأعمق أثرا، إذ هو مسرى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وأولى القبلتين، وثالث المساجد التي يشد الرحال إليها. وكان نهاية المرحلة الأرضية من إسراء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبداية المرحلة السماوية في معراجه، تلك المرحلة الواصلة بين السماء والأرض صعودا بعد رحلة آدم الواصلة بينهما هبوطا. إخوة الإيمان، على كل مسلم أن يقدم في هذا اليوم ما يملك حتى يتخلص من براثن الصهيونية، وتبقي له قدسيته المكملة لقدسية مكة والمدينة. لقد ابتلى القدس بأبشع احتلال عرفه التاريخ، إذ غمر أرضه الطاهرة ذنابا من البشر وشراذم من عباد المال تهافتت عليه من أقاليم أوروبا
ليست متحدة العرق، وإنما هي أمشاج متباينة الخصائص والجنسيات والطبائع والنزعات الوراثية، جمعت بينها المطامع المادية وخبث الصهيونية والخديعة السياسية. وقد شجع ذلك كله غفوة المسلمين وغفلتهم، وهذه الغفلة جمعت كل مختال دجال وعابد للمال يحميهم الحديد ويدافع عنهم الذهب، يريدون أن يحققوا في القدس حلما غلطوا في تفسيره، وإنما أن ينسبوا فيها مسيحا دجالا بعد أن كذبوا المسيح الصادق وادعوا قتله كذبا، وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وينتقموا فيها من المسلمين بعد أن عجزوا عن الانتقام من أعدائهم بابل واليونان وفارس والرومان وإيطاليا والأسبان وروسيا ثم الألمان، وأن يرثوا الأرض القدس دون استحقاق ويجعلوا من بني إسماعيل خولا لبني إسحاق. وقد تآلت عليه الأيام واصطلحت مع الليالي، فلا تأتيه إلا سوادا حاكلة بالظلام. إخوة الإيمان، هذا القدس الذي تآرج ثآراه بالأثر العاطل من إسراه خاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وتخبطت بدماء الشهداء الأبرار من الصحابة الكرام أمثال جعفر بن أبي طالب وعبد الله بن رواحة وزيد بن حارثة وأبي عبيد بن الجراح أمين هذه الأمة وغيرهم من الصحابة رضي الله عنهم وارضاهم. إن القدس ليس لعرب فلسطين فقط، وإنما هي للمسلمين في العالم كله، إذ أصبح خاصا بينهم وفيهم ومنهم بصفة شرعية من ليلة إسراء رسولنا صلى الله عليه وسلم، حين أفصح القرآن عن ذلك: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه وبسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.